المانجا يا جماعة ملهاش حل، اليومين دول ارخص من الخضار نفسه. اعملي بقى وصفات وغيري من طريقة المانجا. انا هنا عملت منها مهلبية المانجا، بصراحة طعمها طلع حلو جدا ملهاش حل. وطالما عملت مهلبية مانجا يبقى لازم احشي الكنافة مهلبية. هسمي بالله وهبدأ الفيديو بتاعنا. كملي الوصفة للنهاية واعتمدي الطريقة دي في عمل مهلبية المانجا. استخدمت هنا 5 حبات من المانجا، ومعاها نص كيلو من الكنافة، و4 معالق كبار من النشا، و4 معالق كبار من السكر، و5 معالق كبار من السمنة، ورشة من الفانيليا. بدأت أقشر في المانجا بتاعتي كلها. قطعت مانجاية مكعبات للتزيين، والباقي كله قطعته شرائح، وجبت الخلاط ونزلت بيه بكل كمية المانجا المتقطعة المخلية، و4 معالق كبار من النشا، و3 معالق من السكر حسب الرغبة، ونص كوباية من المية. أنا هنا عايزة المانجا تكون مركزة. وده شكل الخليط بعد ما ضربتهم في الخلاط كويس. وده القوام اللي أنا عايزاه، مفيش فيه أي تكتلات وتقيلة. هروح حلة على النار وهنزل فيها بالمانجا كلها، وهفضل أقلب فيها لحد ما أوصل للنتيجة اللي أنا عايزاها. وده شكل المهلبية بتاعتنا بعد ما وصلت للقوام اللي أنا محتاجاه. هبدأ أفرخها في الأطباق واسيبها لحد ما تهدى خالص من السخونية، وبعد كده ادخلها التلاجة لمدة ساعتين. طلعتها من التلاجة ونزلت عليها بقطع المانجا الفريش، وبقى المهلبية بتاعتنا رجعتها تاني على النار، وقعدت اقلب فيها لحد ما وصلت للقوام التقيل اللي احنا شايفينه. والكنافة عندي خارجة من الفريزر، هكسرها بالسكينة. وده شكل الكنافة بتاعتنا اصبحت جاهزة. هنزل عليها ب5 معالق سمنة الكبار، واقلبها كويس جدا في السمنة، وهجيب صينية مدهونة بالسمنة، وهوزع الكنافة بتاعتنا في قلب الصينية بالشكل متساوي. وبعد كده هنزل عليها بمهلبية المانجا. بس وانتي بتفردي المهلبية في الصينية بلاش تحطيه جنب الحروف، خلي الحروف فاضية عشان ما تنزلش منك في الصينية وانتي بتقلبيها. وهكمل الطبقة التانية من الكنافة، وكده خلصت صينيتنا. هروح بيها على الفرن على حرارة 180 لحد ما تحمر من تحت، وهقلبها واكمل الوش التاني. ده شكلها بعد ما استوت. هنزل عليها بالشربات بعد ما تهدى خالص من حرارة الفرن. والشربات هنا عندي بارد. قبل ما ابدأ في الوصفة بتاعتنا كنت رافعة حلة على النار، وحاطة فيها كوبايتين من السكر ونص كوباية من المية، وسبتهم 10 دقايق على النار وطفيت عليهم. وخلصت وصفتنا النهاردة بالهنا والشفا من أكلات زمان مع أم رهف.